أيا وينكم؟ بنتنا لليوم باش تكون un gâteau courant d'air والا خبزة الهواء التونسية بالبسكويت. سجلوا ال recette عندكم على خاطرها ياسر بنينة. وقبل ما نبداو الفيديو نحب نشكركم على les commentaires اللي جاتني على اخر فيديو، بالحق محلى كلامكم وتشجيعاتكم. وتوا هيا نبداو في ال recette. نبداو بالكريمة. نستحقوا sachet crème pâtissière، انا لنا استعملت goût vanille، اما في عوض 500 ملي حليب باش نستعملوا 400 ملي حليب باش تجينا الكريمة متاعنا عاقدة. باش نستحقوا للسكر، سكر vanille، رشة الملح، وآخر حاجة 50 جرام زبدة. نبداو بال poudre à crème، نحطوها على 400 ملي حليب، 3 مغارف سكر، sachet sucre vanillé فيها 7 جرامات، رشة الملح باش تعزز النكهة، ونحطهم على نار متوسطة مع التحريك المستمر لين الكريمة تبقبق. نهبطها من الغاز، نزيدها 50 جرام زبدة ونخلط لين تذوب حرارة الكريمة. من بعد ناخد طبق ونصبو فيه الكريمة متاعنا. على قد ما يكون الطبق متاعنا كبير على قد ما تجينا الكريمة متاعنا جويده، واكيكا في ساعة تبردلنا. نغطيها بال papier film يكون au contact باش ما تعملش القشرة من الفوق، ونخليها تبرد في عقلها. بعد ما تبرد نحطها سويعه في الثلاجة. بعد ما نتاكدوا الكريمة متاعنا بردت باش ناخذ باكو crème chantilly فيه زوز ساشيات والزوز يجيونا 72 غرام، نفرغهم في كيس. من بعد نشوف ال niveau اللي وصل له البودغ نتاع الشانتي باش نعبي بيه الحليب، يلزم قد الحليب قد الشانتي. نفرغ البودغ متاعي في ال bol متاع ال pétrin، وبعد ما كيلت الحليب متاعي بنفس ال niveau نزيد نصبو توا فوق الشانتي، وتوا نحط نركضهم حكاية 3-4 دقايق لين القوام يثقال، وهكاكا نتحصلوا على crème chantilly شادة روحها بالباهي. entre-temps ناخو الكريمة متاعنا بعد ما بردت، يلزم تكون مكبوسة كيما هكا. نبدا نصبها توا فوق ال chantilly، en même temps نركض ونقعد نزيد الكريمة بشوية، وما نزيد اللي بعدها الا ما اللي قبلها تكون دخلت بالباهي في الكريمة، ونقعد هكاكا لين نتحصل على كريم كيما ال crème diplomate ياسر فاوحه وبنينه. نزيدها 75 غرام pâte de noisettes ونخلطو بالباهي بالمغيس، والا تنجموا تكملوا تركضوها في الخلاط. وهذه كريمتنا حضرت، تنجموا تستعملوها زاده في les gâteaux على خاطرها recette ياسر سهلة وبنينة وزيد ما غير تعقيدات. نصبها توا في poche باش نسهل على روحي من بعد الخدمة. توا عندي ال moule bubble هذا شريته من عزيزة عندي مدة، قياس الضلع متاعو 18 سنتيمتر، وانتم تنجموا تستعملوا اي قالب عندكم والا تنجموا تعملوها في البيركس. اول حاجة نبداو بال bubbles، نعبيوهم بالباهي ونحاولوا نعبيو الفراغات الكل. من بعد نحط شوية من الكريم ونيتاليها ال couche هذه. من بعد كي نقلبوا الجاتو باش تجينا من الفوق. توا نحطوا اول couche من البسكوي، انا اخترت بسكوي بالكاكاو وانتم تنجموا تستعملوا اي بسكوي تحبوا عليه، ونسقيه بالقهوة. انا لنا طيبت قهوة في ال cafetière العربي اللي طيبوها بالقهوة المدشدشه تجيكم ياسر بنينه. نحط توا الكريم، وديما نبدا ب les bords باش يجيني المنظر من بعد سمح ومزيان. كالعادة نيتاليها، وكان لاحظتوا لنا مسخت شوية القالب متاعي بشوية كريم باش كي نحط البسكوي نحافظ على نفس الشكل في كل طبقة. ال couche الثانية توا من البسكوي نسقيه كالعادة بالقهوة، من بعد نحط الكريم متاعي. توا وصلنا لل couche الثالثة من البسكوي، كيف كيف نسقي بالقهوة ونحط باقي الكريم الكل. وكان لاحظتوا البسكوي ديما نسقيه بالفوشة ما نغطسوش في القهوة، اكيكا كعبة البسكوي تتسقى بالباهي en même temps تكون شادة روحها. من بعد في القصة ما تجيناش مغفصة، وأكيك القصة متاعنا نتأكدوا اللي هي تجي سمحة. الطبقة الرابعة والأخيرة من البسكوي، وننزل شوية على البسكوي باستعمال spatule godée باش آخر couche تجيني مستوية. من بعد نسقيه، نغطيه بال papier cellophane وندخلوه للمجمد لين يجمد بالباهي، باش من بعد كي نحي ال moule silicone يخرج معايا facilement. وكي باش تستعملوا قالب عادي والا بيريكس، بالطبيعة مرحلة ال congélation باش تستغناو عليها جملة. لأن تفقدت les bords نلقاهم جمدوا بالباهي، خذيت ال sous-gâteau ونحطه على الخبزة متاعي ونقلب، ولنا جيت نحي في السيليكون نلقاه من الوسط مازال ما شدش روحه بالباهي. هاوكا اعملوا رواحكم ما ريتو حتى شيء. رجعتها ليلة كاملة، le lendemain خرجتها من القالب facilement، خرج الشكل متاعي مزيان كيما حبيت، وخليتها في الثلاجة لين صارت عملية ال décongélation. من بعد خديت أخشن صفاية عندي ورشيت عليها noisettes en poudre، و noisettes اللي طاحت غلفت بها الجاتو على الجناب. من بعد نظفت الجاتو متاعي من l'excès متاع الفاكهة، و l'autre côté رشيت عليها شوية كاكاو juste باش نكسر شوية اللون مع شوية feuilles d'or في الوسط اللي زادتها ضخامة. Les transferts chocolat pour la décoration et voilà la recette est terminée. J'espère اللي recette نا لليوم عجبتكم، وهيا نتعداو لل dégustation. يظهر لي من غير ما نحكي عليها برشا، البنة وحدها تحكي على روحها. نتقابلوا ان شاء الله في بنة جديدة، وكالعادة ما تنساوش باش تفعلوا الجرس باش اول ما نهبط فيديو تجيكم notification. وتوا ما قعد ليك باش نقولكم à la prochaine vidéo.